لوكاس، لوكاس. ماما لحظة جيت. لوكاس. مام قولي لي. لوكاس. شو حبيبي؟ قولي لي. بلا اخلاق. خلص كارلوس. مين كارلوس؟ لوكاس ماما. شو اسمك؟ منكفي بعدين. okay؟ حبيبي حبيبي لوكاس، لوكاس حبيبي حبيبي. hi mom. شو عملت ال test؟ لا، شو بدنا بال test؟ كنت عم تحكي عن فرنسا. طيب ليه ما عملته؟ mom قلتي لي حر اعمله حر ما اعمله. لك يا قلبي انا خايفة عليك يا ماما لحتى يطلع كمان positive. هيدا مش موضوعنا. بدك نصور او لا؟ طيب بنصور صورة؟ ايه.